هاي جايز، أنا اليوم ترويقتي حتكون بروتين بار على بيريز. هاي أول مرة بدوقه. رفقاتي عم يدرسوا للإكزام اللي عنا إياه اليوم. أنا I gave up لأني عم بتوفى. على فكرة ريحته مش بيريز، ما ريحته بيريز، ريحته تمر. في بلاد سبلاي بلاد سبلاي صح. والمين بلاد سبلاي هي البوستيريور. طعمته تمر ومر. احسن تيست هو اوكي I hope I have something else to eat لأنه هذا الشيء ما طيب. مش الموت اصبع نرجع نفكر اوبريشن. اوكي حنرجع ناكل هيدا الشيء لأنه هيدا أكيد طعمته طيبة. هذاك أبدا عن جد دوقوه، شرفكم دوقوه عن جد منه طيب. في طعمة تمر بعدين بتبطل تمر بيصير شي مر، أو بركي أنا طعمة ما بعرف. This is so good. البارز مش مارق من حظ. أقول لك بتحس بي like literally ربع سكند بيريز. لا ليك هلا هو طعمته كبروتين بار اوكي عادي. لا في ولا شيء. لا it tastes like horrible. شو؟ بس ناقص يحطوا الطعم. اوكي اذا انتم كنتوا اللي بتعملوا هذا البروتين وشفتونا بليز جايز زيدوا عليه بيريز اور something. already هو 210 كالوريز وبس 12 جرام بروتين فبيحمل فليفر يعني. بس جايز اليوم رجعنا with our favorite guest ever. يا الله. يا ماشي. جبنا البروتين بار واعطيناه لغياث. وسط الزعتر من مدون. اوكي اول شيء 210 كالوري. ايه بس 12 جرام بروتين صح؟ وهيدي اللبن ما شاء الله. انت شو رايك فيها؟ مصطفى عطى رأي كثير صريح. حاسه بروفينال انا. ما حبيته انا كثير وبعد شوي بيصير مر. خلص لا عليه. منه طيب منه بيريز اصلا. علي تدوق ولا لا لا دوق شرفك دوق. يلا هو شو علي؟ بتاكلها شيء فيها شيء مر بعدين. ايه صح. مشارات سيئة انا توقعت ما بتاكل حسب. قد ايه بتعطي لازم من يحسن 10؟ قد ايه بتعطي من 10؟ 5. انا اعطيته 5 كمان لانه عندهم فليفرز ثانية طيبة. على شو هيدا اصلا ما عرفت شو